Page 63, question numéro 11. Qui travaille avec Rachid Louali dans cette association؟ شكون اللي كيخدم مع رشيد الوالي في هذه الجمعية؟ قلنا الشباب المتطوعين، ياك؟ ها هي عندنا هنا 11 دي جون فولونتير هما اللي كيخدموا معاه، دي جون فولونتير hommes et femmes، رجال ونساء. صافي. Pour quelle cause tous ces gens s'engagent-ils؟ يعني شنو هو السبب باش جعل كاع هاد الناس وهاد الرجال هاد الاشخاص يعني كيندمجوا نخرطوا في هاد الجمعيه؟ اكسبليك لا زعما اكسبليك لا كوز، شرح لنا السبب. صافي. شنو هو السبب عندنا تما؟ هو سي جون سونغاج، هذه لا كوز بور لو بيان اتر د لا بلانيت، يعني من اجل الحفاظ على سلامه وجوده الارض ديالنا. tout en protégeant، هذه هي explique لا حنا كنشرحوا على ذلك وكيف ذلك tout en protégeant davantage l'environnement، ذلك بالحفاظ على البيئه. كيفاش غادي نحافظوا لها على الراحه ديالها وعلى السلامه ديالها وعلى يعني السلامه ديال الارض ديالنا باش نعيشوا فيها حتى حنا بصحه جيده. وداكشي كل ما كانت لا بلانيت ديالنا نقيه، ما فيهاش لا بوليسيون، ما فيهاش تلوث، ما فيهاش لي زوردور، ما فيهاش، حنا لا سونتي ديالنا غادي تكون مزيانه، غتكون لا سونتي ديالنا مزيانه، وغادي تكون حتى ليسبري، حتى يعني العقل ديالنا ولا ليسبري، يعني المورال ديالنا غادي نكونوا مرتاحين. داكشي علاش خصنا، داكشي علاش كاع هاد الناس اونغاجاو بور لا بيانيتر د لا بلانيت، وذلك باحترام والمحافظه على البيئه. صافي. je lis et j'écris، اقرا واكتب. de quelle nationalité رشيد الوالي est-il؟ de quelle nationalité رشيد الوالي est-il، يعني شنو هي الجنسية ديال رشيد الوالي؟ بطبيعة الحال de nationalité marocaine. صافي. ها هي كتبتها لكم هنايا باش نمشيو في لوردر ديال لي كيسيون. رشيد الوالي est de nationalité marocaine، جنسيته مغربية. صافي. قالك est-il connu، هل هو معروف؟ bien sûr oui. Oui, il est très célèbre ou bien il est très connu. صافي، مشهور جدا، معروف. souligne deux adjectifs qui décrivent رشيد physiquement، يعني غادي نسطر على واحد جوج ديال الصفات ولا ديال النعوت اللي كتوصف لنا رشيد فيزيكمون، كتوصف لنا في الشكل ديالو، في لو فيزيك ديالو. صافي. شنو قلنا؟ شنو الفيزيك ديالو؟ il est grand، يعني كبير، الهيئه ديالو يعني طويل كبير. est grand et séduisant يعني attirant. صافي. ها هي هما لي دوز ادجيكتيف، هذا ادجيكتيف وهذا ادجيكتيف. il est كتعود على رشيد الوالي، il est grand et séduisant. وانت تقدر الا قالت لكم لا ميتريس ولا لو ميتر ديالكم تسطروا عليها، غادي تمشي لو تكست تسطر على grand، تسطر على séduisant. داكور. دابا فين وصلنا؟ entoure trois adjectifs qui le décrivent moralement. دابا غادي تدور، قبيله سطرنا، دابا غادي ندوروا على ثلاثه ديال النعوت اللي كتوصفوا لنا مورالمون، يعني لا مورال ديالو، يعني المعنويات ديالو. صافي. معنويا. صافي. شي حاجه مورال يعني شي حاجه اللي ما نقدروش نلمسوها، يعني ابستريت، فهمتوني؟ شي حاجه كي ابستريت يعني ما كتلمسهاش ولا ما كتشوفهاش هكا بعينيك، يعني حتى كيدير البنادم شي جيست ولا عاد كتعرف انه فيه داك الخصله هذيك. صافي. بحال دابا طويل ولا زوين في وجهه ولا خايب كتبان، ياك؟ هذيك فيزيك، مش حاجه فيزيك كتبان، ولا عنده شي حبوبه في وجهه ولا عنده كتبان، ياك؟ اما لا مورال ما كتبانش، يعني حتى كيدير بنادم ان جيست عاد كتبان. كنقولوا كونك، بحال دابا كنقولوا ابستريت. صافي. شي حاجه ابستريت ما ملموساش، مثلا بحال دابا شي واحد جونتي ما كتبانش، ما تشوفوا ما تعرفوا بانه جونتي ولا ماشي جونتي حتى كيتهضر معاه وكيتعامل معاك وديك الشيء. شتي شي حاجه ما كتبانش عنده في الجسم ديالو باينه بانه جونتي. صافي. نكملوا. قلنا entoure trois adjectifs qui le décrivent moralement. قلنا لا مورال شي حاجه كي ne se voit pas هكا بالعين مجرده ولا
ما كت غير ملموسه، يعني ما كنشوفوهاش. entoure 3 adjectifs qui le décrivent moralement، يعني قلنا شي حاجه اللي كتوصف له لا مورال ديالو، يعني التعامل ديالو، ليسبري، هادي صافي شي حاجه اللي ما كنقدروش نلمسوها ولا نشوفوها غير هكا فيزيكمون في الشخص. صافي ها هي كيستيون نيميرو 16. ها هي شنو قلنا؟ physiquement il est grand et il est séduisant، ياك؟ moralement il est gentil، il est dynamique، il est serviable. صافي يعني ظريف وحركي، عزيز عليه الحركه وداكشي، كيمشي هنا وهنا وكيخدم بزاف وداكشي. et serviable qui rend des services. صافي هادو ce sont des adjectifs qui le décrivent يعني moralement، شي حاجه كي abstract، يعني ما كنلمسوهاش هكا بالعينين ديالنا، ولا يعني حتى كنتعاملوا مع الشخص ولا كتشوفو كيدير واحد لو جيست. صافي pourquoi doit-on protéger notre environnement؟ pourquoi doit-on protéger notre environnement؟ علاش خصنا نحميو البيئه ديالنا؟ لحقاش هي الوسط اللي كنعيشوا فيه. صافي هيا on doit protéger notre environnement car c'est le monde dans lequel on vit، يعني هو العالم اللي كنعيشوا فيه. il faut sauver la planète، خصنا ننقذوا الكوكب ديالنا. explique comment être un bon citoyen est ton cas، شرح لنا كيفاش تكون واحد المواطن صالح. واش الحاله ديالك انت، واش انت مواطن صالح؟ être un bon citoyen signifie تعني respecter la nature et autrui، يعني تحترم الطبيعه ديالك ولا البيئه ديالك والاخرين. il faut faire attention à ces déchets، خصنا ننتبهوا للمخلفات ديالنا والتصرفات ديالنا. afin de vivre dans un endroit le plus propre et le plus agréable possible، يعني خصنا نحميو البيئه ديالنا، ما نرميوش لي زوردور بارتير، نرميوهم في لي بوبيل. بزاف ديال الحوايج خصنا نديروهم باش نحميو البيئه ديالنا. صافي باش حنا كنعيشوا في واحد الوسط اللي هو اغريابل. صافي جونريشيمون ليكسيك. جونريشيمون ليكسيك قالنا هنا امبيسيو كي سويت ريوسير، شي واحد اللي طموح كيطمح ينجح في شي مشروع ديالو ولا في شي مسيره ديالو دراسيه ولا عمليه ولا. صافي امبيسيو شي واحد يعني طموح بزاف. بينيفول بيرسون كي ترافاي فولونتيرمون، يعني واحد الشخص اللي كيخدم تطوعيا. سون بيرسيفوار دو سالير، يعني بلا ما يشد واحد لو سالير، واحد الاجر، واحد الخلصه، بلا ما يتخلص على ديك العمل ديالو كيديرو تطوعيا. صافي il travaille volontairement bien sans obligation، ياك؟ et gratuitement. parrainer هو soutenir un projet une œuvre، يعني كيساعد ولا كيساهم ولا كيساهم واحد المشروع، كيساعد في النماء ديال واحد المشروع. amélioration le fait de rendre meilleur، يعني amélioration هو التحسين، ياك؟ le fait de rendre meilleur هو يعني شي حاجه كنردوها مزيانه احسن، كتكون مزيانه وكنردوها احسن، ولا كتكون ما مزياناش كنطوروا منها. réhabilitation هي لا رينوفاسيون، يعني التاهيل، اعاده التاهيل. embellissement هو le fait de rendre beau ou bien belle. embellir le verbe embellir يعني شي حاجه كتردها زوينه، كتجملها. prôner ici c'est mettre en valeur، يعني يعطي قيمه ولا يقيم. صافي جولي à haute voix، اقرأ بصوت مرتفع. il est grand, séduisant et très sportif. il s'habille toujours d'un t-shirt, d'un pantalon en jean et d'espadrilles. on le qualifie de dynamique, gentil et serviable. Après la lecture, je m'évalue. souligne les verbes à l'infinitif dans cette phrase. غادي نقراو هاد لا فراز وغادي نسطروا على الافعال اللي غير مصرفه. Diridic vise aussi à développer un réseau de volontaires, notamment chez les jeunes, afin de participer à un grand projet de réhabilitation et d'embellissement des quartiers délabrés. Vise aussi à développer. هو le verbe développer elle est
à l'infinitif. Ça fait? C'est un verbe du premier groupe. Un réseau de volontaires, notamment chez les jeunes, afin de participer. Le verbe participer. C'est un verbe du premier groupe aussi. À un grand projet de réhabilitation et d'embellissement des quartiers délabrés. Ça fait un ou déjà comme hna. Développer et participer. Ça fait? Relève dans le premier paragraphe les adjectifs qualificatifs. يعني استخرج من الفقرة الأولى les adjectifs qualificatifs. النعوت. Ça fait? ها هما هنايا أنا قريت الآخر. Paragraphe marocain, célèbre, grand, séduisant, sportif, dynamique, gentil, serviable, ambitieux, humanitaire et présent. Ce sont des adjectifs. Comment comprends-tu l'expression homme aux multiples talents؟ كيفاش كتفهم هاد العبارة ديال رجل متعدد المواهب؟ homme aux multiples talents، يعني شنو فهمتي منها ولا شنو كتعني لنا؟ هو واحد الشخص اللي قادر يعني يبرز ذاته ولا يفرض الوجود ديالو في اي حاجه يعني اي حاجه كيقضي فيها. صافي؟ يعني متمكن من بزاف د الحوايج، كيدير بزاف ديال الحوايج في نفس الوقت. صافي؟ هذه هي 21 qui est capable. ديك العباره كتعني une personne qui est capable d'agir dans plusieurs domaines. يعني شي واحد اللي قادر يعطي وقادر زعما قادر يعطي في مختلف الميادين. بحال دابا هو il est comédien, il est réalisateur, il est producteur, il est président d'une association. يعني هادشي كامل كديرو une seule personne. يعني كيدير كوميديان، يقدر يدير رياليزاتور، يقدر صافي متعدد المواهب. Qu'as-tu apprécié dans ce texte et pourquoi؟ يعني شنو اللي بهرك وشنو اللي عجبك في هذا التكست ولماذا؟ شنو عجبنا حنا؟ عجبتنا الإرادة ديال هاد الشباب اللي باغيين وعندهم إرادة أنهم باش يجملوا يعني باش يطوروا ويجملوا الأحياء ديلابغي، يعني الأحياء المهمشة، كيزينوا الشوارع، كيجمعوا القمامة، يعني عندهم حب للوطن ديالهم، يعني عندهم روح المسؤولية، روح الوطنية، روح شتي. هادشي اللي عجبنا فيهم، أنهم مسؤولين وباغين يطوروا من البلاد ديالهم. صافي؟ J'ai apprécié la bonne volonté des membres de cette association. يعني جبتني الإرادة الجميلة ولا القوية ديال هاد الأعضاء ديال les membres هما الأعضاء de cette association، يعني الأعضاء ديال هاد الجمعية. leur sens de civisme، يعني روح المواطنة ديالهم، et leur dévouement à leur pays، يعني التفاني. le dévouement هو التفاني ديالهم من أجل البلد ديالهم. صافي؟ C'est la fin de la page 63. ياك بالتوفيق إن شاء الله. Bonne chance et à la prochaine.